صباح الخير المشاهدين ديالي، المشاهدات كي صبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بصحه جيده. اليوم راني جيت لهذه الفيرمه هنا في الدار، بغيت ندير واحد الطاجين. وها نتوما شوفوا الغلن، ها هي غادي تبقاو معايا ان شاء الله حتى تكملوا الفيديو. ها نتوما هنا درنا النار هنايا، غادي نديروا عليها واحد الطاجين فوالا، وان شاء الله بقاو معايا. يعني درت فيها غير شويه الملحه والزيت، غتبقاو معايا حتى نكمل ان شاء الله. هايدي الخضره ديالنا، يلا شوفي الدين ديالي. ها نتوما بغيت نقليه شويه ومن بعد تابعوني. الطاجين ديالنا غير البطاطا والفلفله والبصله والثومه. هانتوما المطيشه تاع الفيرمه بعدا شي تبارك الله قداش ما شاء الله. وغادي نديرها بالزيتون وتابعوني ان شاء الله. الطاجين ديالي غادي ندير هنا، شوف هذه الطوماط بحال هكا، ندير فوقها واحد البصله هكا. هذه البصله ندير فوقها واحد المطيشه هكا باش تطلق لنا شويه الماء وتجي زوينه. غادي يجي معسل هذا الطاجين تبارك الله. نتوما كلش الطاجين ديالنا، شوفوا تبارك الله حلاش راني. هاي الغلب ما شاء الله. ها الطاجين ديالنا، ها حنا فين رانا، شوف فين راني، شوف ما شاء الله. ما كرهتش راهم هنا صحاباتي وحباباتي. شوف شوف ها انتم تبارك الله. ها هو الطاجين ديالنا، شوفوا وجد. غادي نزيد عليه شويه الزيتون، وهذا الزيتون غادي نزيد عليه الزيتون. تشوفوا كي غادي يجي. تبارك الله. ليلى هذا شو ما شاء الله. هانتوما خواتاتي كملنا الغدا ديالنا بالصحه والراحه. غادي نعمر واحد الكاس تاع لاتاي هنايا ما شاء الله. وان شاء الله الا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك وشكرا وبارك الله فيكم. ميرسي بوكو.